اهلا بيكم معانا حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه هنا سؤال النهارده بتاع الكونتينيوم ميديكال اديوكيشن والمسابقات بتاعتنا اللي عاملينها ككويك ريفيو للميديسن. حاله يعني نقدر نقول العيان ده كان عنده هيستوري انه عنده مشاكل في القلب، وبعد كده جاله فيفر، واللي كانت لو جريد ما كانتش هاي قوي، وعملنا اكزامينيشن سمعنا ايرلي دايستوليك ميرمر على الاورتيك اريا، وفي نفس الوقت لقينا السكين ابنورماليتي دهيت. ايه دي؟ يعني دي يعني حاجه اللي تيجي بقى واحد عنده هيستوري اوف كاردياك بروبلمز، جاله لو جريد فيفر وايرلي دايستوليك ميرمر، ولقينا السكين ليجنز دهيت. يا ترى ايه دي؟ وتخليني افكر في من الناحيه التشخيصيه اللي تخليني I will take the next decisions في الدايجنوزس بتاع الحاله، ومن ثم العلاج او التريتمنت. فكروا في الحاله معانا واكتبوا لنا تشخيصاتكم المبدئيه كده سريعا، وبكره ان شاء الله مع بعضينا هندردش في حل هذه الكيس مع بعضينا كنوع من البريليمينري دايجنوز او تفكيرنا يتجه لايه. والى اللقاء باذن الله. شكرا جزيلا.